السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي ان شاء الله غادي نتطرقوا للشابيتر 3 الجزء الثالث من لا بواط ميرفي. شفنا ثلاثه ديال لي فيديو. الفيديو الاول كيقدم لوفر دو مانيير جينيرال، معلومات على الكاتب، على الروايه وملخص عام. الفيديو الثاني على شابيتر 1 والفيديو الثالث على شابيتر 2. دابا غندوزو شابيتر 3 وغنشوفوا اهم الاحداث في هذا الشابيتر. غنحاول نعطيكم كل ما يتعلق على هذا الشابيتر هذا ان شاء الله، المعلومات، الشخصيات، الاحداث اتسيتيرا. يلا نبداو. Alors, après deux jours de repos, donc après 2 jours et demi de repos، من بعد يومين ونص ديال الراحة. حنا شفنا في شابيتر 2 ان سيدي محمد مشى مع الام ديال واحد لو موزولي، واحد الضريح، و il a été griffé par un chat، يعني كان قمشو واحد القط ومرض، يعني وغادي ياخد 2 jours et demi de repos، يومين ونص ديال الراحة، ما غيمشيش للمسجد. Alors, après 2 jours et demi de repos، le narrateur va au مسجد، غيرجع يمشي للمسجد امتى؟ le vendredi dans l'après-midi، يعني ما غيمشيش للمسجد le mercredi، le jeudi et la matinée de vendredi، ما يمشيش الاربعاء والخميس والصباح ديال الجمعة. هادشي باش قلنا 2 jours et demi. وكما كندير ديما في هاد السلسلة ديال لا بواط ميرفي، ان لي زيكسبرسيون لي مو اللي عندهم نفس اللون فهما عندهم نفس المعنى بالعربية وبالفرنسي. غير ما تنساوش ان خاصكم تفهموا ليستوار، تفهموا لي زيفينمون لي بيرسوناج، ولكن تعقل عليهم بالفرنسي، تحاول تحفظ وتحاول تقرا وتجاوب بالفرنسي. الوغ لا فان دي كور، النهايه ديال الدروس، ديال داك الدروس في المسجد، ايت ان مومون دو ديليفرونس، واحد اللحظه ديال الخلاص، اي دو سولاجمون بور لو ناراتور، يعني كيتهنى من هذيك القرايه اللي ما كيعجبوش يقرا في المسجد، لانه الفقيه كيعنف التلاميذ وعنده واحد لا باغيت، واحد العصا كيعاقبهم بها. دو روتور ا لا ميزون، بعد ما رجع سيدي محمد للدار اللي هو لو ناراتور الحكي، لو غارسون ايتي بلوي، غيندهش، غيكون في قمه الدهشه. علاش؟ باغ اون لومب ا بترول، واحد اللامبه، يعني حيت ديك الوقيته كان الناس كيضويو بالشمع، يعني فاش جا لقى الجاره ديالهم فاطمه بالزاويه شاريه اللامبه، يعني هو اول مره غادي يشوف اللامبه، غادي يكون مندهش. دون لا شومبر دو فاطمه بالزاويه. ابري لو ديني، دونك في العشاء، شنو غدير لها زبيده الام ديال سيدي محمد؟ غتحاول تقنع راجلها ما يشري حتى هو لامبا بحالها بحال الجاره ديالها. لا مير دوموند ا سون ايبو داشتي اون لامب باغاي، غتحاول تقنعو باش يشري واحد اللامبا مماثله. لو جور سويفون il لابورت، في اليوم الموالي غيجيب لها هاد اللامبا، يعني فاش سيدي محمد في اليوم الموالي في السبت غيجي من المسجد وغيتفاجأ فاش غيلقى معلق في الحيط ديال في البيت فاش كيجلسوا اللامبا مماثله ديال فاطمه بالزاويه. شكون اللي غيجيب هاد اللامبا؟ هو دريس لو تانيو. شنو دريس لو تانيو؟ هو المتعلم ديال المعلم عبد السلام. اللي ما فهمش لي بيرسوناج ضروري خاص، قلنا في اي روايه خاصنا نعرف شكون هما لي بيرسوناج ونعرف الشخص الاحداث، وضروري خاصنا نعرف الشخصيات هو الاول. Alors ensuite, un événement imprévu se produit. واحد الحدث غير منتظر غادي يوقع. شكون هو؟ زينب ديسباري، زينب اختفت، او لا ديسباريسيون دو زينب، الاختفاء ديال زينب لا في دو رحمه. امتى هذه اختفت؟ لورسك elle accompagne sa mère à un baptême، فاش كانت كترافق ماماها لواحد الاسبوع. دونك زينب افيك سا مير رحمه كانوا غاديين واحد لو بابتيم، وفي الطريق توضرات. C'est une occasion pour Lalla Zoubida de se réconcilier avec Rahma. Dans le chapitre 1, Rahma ou Lalla Zoubida se sont disputés, trasmo. Donc, هذه كانت مناسبة pour se réconcilier, باش يتصالحوا. Mais cette disparition, هذا الاختفاء ديال زينب réjouit le narrateur, غيفرح le narrateur. Donc, Sidi Mohamed n'aime pas زينب، كيكره زينب. هو في chapitre 1 غيقول لنا نيشان، غيقول لنا je n'aimais pas زينب. Il y a le narrateur qui n'aime pas la fillette. La mère de ce dernier, la mère de Sidi Mohamed, se dirige en compagnie de Fatma Bizziwa، غتمشي مع فاطمة بالزاوية vers مولاي إدريس، ضريح مولاي إدريس، باش يطلبوا منه المساعدة، زيارة ديال الأضرحة، باش يساعدهم يلقاو البنت ديال الرحمة. pour le prier de venir en aide à la famille de la disparue، يعني عاون العائلة ديال المختفية اللي هي زين. Les deux femmes
la retrouvent dans un asile. غيلقاوها في واحد بحال ملجأ. غيمشيو لمولاي إدريس هاد الضريح، غيتلاقاو بواحد المرأة اللي مسؤولة على داك الضريح، غتسولهم علاش كيقلبوا، غيقولوا لها كيقلبوا على زينب، غيعطيوها المواصفات وغتديهم هاد لازيل باش يلقاو زينب وغيرجعوها لماماها رحمة. Alors, après les retrouvailles de Zineb, بعد ما تلقات زينب، عندنا le jeudi suivant، الخميس الموالي، رحمة organise un repas، غدير واحد الغوبا، واحد الوجبة اللي يعني صدقة، يعني فاش بغيت تشكر الله حيت رجع لها بنتها زينب غدير صدقة. pour les pauvres، الفقراء، en guise de remerciement à Dieu، donc غدير واحد الصدقة وليمة باش انا تشكر الله. Le père de Zineb، الاب ديال زينب، fait venir un groupe de mendiants. شكون غادي يجي ياكل هاد الصدقة، يحضر لهاد الوليمة هاد الصدقة، يحضر ليها واحد الجروب دو مونديون، واحد المجموعة ديال السعايا غيكونوا عميين افوغل ما كيشوفوش. ولو ناراتور غيوصفهم لنا بزاف، غيوصف لنا هاد لي مونديون، يوصف لنا ديك الماكله اللي طابت، العائلات اللي طيبوها، يعني في هاد لو رومون ديما في لو رومون غيكون عندنا بزاف ديال لا ديسكريبسيون، بزاف ديال الوصف. ابخي لو ديبار دي شومينو، بعد ما سالاو هاد لي مونديون هاد السعايا الماكله غيمشيو، اشنو غدير رحمه؟ انفيت لي فوازين اي لور سير ديمي، غتعيط تاع الجارات وحتى هي حتى هما غادي ياكلوا حقهم في هذيك الصدقه. لو ناراتور مونج افيك زينب، لو ناراتور غياكل مع زينب اللي كانت تودرت ورجعت. لو سوار في الليل، شنو كيوقع لو ناراتور بارفوا شي مرات شنو كيوقع ليه؟ لو غارسون اي تريست، سيدي محمد حزين، علاش؟ il vide alors sa boîte à merveille et se met à rêver، غيخوي هذيك العلبه اللي عنده في هذوك اللعاب ديالو، دوك الاشياء اللي عاديه، يعني داك البي، داك القفل، الساروت، السنسله اكسترا، وغيبقى يحلم. حنا شفنا ان لا بواط ميرفي هي علبه عاديه، ولكن بالنسبه لو ناراتور عندها قيمه كبيره. بفضل هاد العلبه لو ناراتور كينسى الحزن ديالو، كينسى الوحده ديالو، وكيبقى يحلم وكيتخيل عوالم خياليه. وقلنا انا في الشابيتر 1 لو ناراتور عزيز عليه العالم الغير مرئي. دونك هادو هما اهم الاحداث في هاد الشابيتر 3. دونك هادو هما الاحداث المهمين. حاولوا نتوما تقراو لو شابيتر 3 وحاولوا تعقلوا على لو ريزومي و لي زيفينمون برينسيبال ان فرونسي. ان شاء الله الفيديو اللي جاي غيكون على شابيتر 4. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.